أماه يا عيوني يا أجمل اللحون، هنايا وأماني في حضنك الحنون، يا منتهى شعوري يا أجمل الزهور، تعبت دوما حتى أعيش في سروري. أمي فداك روحي يا منتهى طموحي. السلام بنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نبداو ان شاء الله الفيديو ديالنا. نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كنت اليوم شاركت معكم ان شاء الله البنات البطبوط كيف كيجي، شوفوا كيفاش كيجي مفشفش، كيجي البنات منفوخ ومفروق على بعضياته كيف كتشوفوا بحال ما هكا. غنعطيكم السر ديال البطبوط الا بغيتوه يجي بحال ما هكا البنات. نتمنى البنات منكم انكم تبارطاجيو القناة وديروا ال like، الله يرحم لكم الوالدين. عمرني ما طلبتكم، انا غادي نطلبكم دابا ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. الا اللي تفرجت في الفيديو دير like، هذاك ال like البنات راه غير باش كيطلع على الفيديو باش كيشوفوه الناس. هذا هو سميتو العمل ديالو. ال like البنات غير باش يتشاف الفيديو يشوفوه الناس بزاف، لان المشاهدة عندي قلات، الله يرحم لكم الوالدين. المهم البنات نرجعوا الفيديو ديالنا. البطبوط البنات عندنا المقادير، عندنا الدقيق، نديرو الدقيق force، الا درنا نص كيلو دقيق force كنديرو 250 غرام ديال الفينو صافي البنات. وكنديرو الخميره والملحه ومعلقة ديال السكر، معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية والملحه ومعلقة كبيرة ديال السكر صافي. وكنعجنوا البنات بالماء دافي، كنعجنوا العجينة البنات وكنخلوها شوية مرخوفه، ما كنخلوش العجينة قاصحة باش تساعدنا في الدليك. البطبوط البنات كيبغي يتدلك مزيان، كيتدلك مزيان، وعاده كترى بحال دابا كيف كندير لي انا، ترقديه في القصريه ولا فاش بعجانه ولا سميتو، وتخليه يخمر الخمرة الاولى. من بعد البنات كتديروه كتقرصوه صافي وكتخلوه يخمر الخمرة الثانية. السر الثاني البنات هو انه في الطياب، ملي كترمي البطبوطه كطيب كتهزيها غير بشوية باش ما ديروش حتى ديك الخميره ديالها، وكتحطيها غير كتحطيها البنات في المقله واحد 3 ولا 4 ثواني، وكتعاودي تقلبيها على الجهة الثانية صافي. وكتبداي تقلب البطبوطه، كتبداي تقلبي فيها بشوية كل مرة 3 4 ثواني وكتقلبي اللي حتى كتشوفوه كيتنفخ. ملي كيتنفخ البنات تردوا البال، الا بان لكم البطبوطه كتنفس من واحد الجهة ولا شي حاجة، تكون في يديكم spatule ولا شي حاجة كتسدوا هذاك الثقب باش هذاك الهواء اللي بقى فيه لداخل باش تنفخ البطبوطه. هذا هو السر البنات الثاني. السر الثالث مهم هو بنات البطبوط راه ساهل وكلكم ان شاء الله كتعرفوا الطيب والبطبوط. انا غير بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو هذا. كيجي ما شاء الله، كيجي البنات مهوي وكيجي مفشفش وكيجي منفوخ كيف كتشوفوا كيتنفخ، ملي كتبغي طيبيه كيتنفخ. لهذا الا عجبكم البنات الفيديو ووصلتوا حتى لهنايا، ما تنساونيش البنات من ال like ومن ال partage ومن الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم جديد القناة، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم البنات. الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم. لما تنساونيش من اللايكات ديالكم غير باش يطلع ليا الفيديوهات باش يطلعوا باش يشوفوهم الناس اخرين. ايوا المهم البنات خليكم هنا، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم. أماه يا عيوني يا أجمل اللحون، هنايا وأماني في حضنك الحنون، يا منتهى شعوري يا أجمل الزهور، تعبت دوما حتى أعيش في سروري. أمي فداك روحي يا منتهى طموحي، أنت الأمان حقا وبلسم الجروح، حبيبة الخفاق وحلوة العين.